السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير ان شاء الله. هعمل معاكم حلا سهل وبسيط جدا، تقريبا مكوناته موجودة في كل بيت. الاول كده نقول بسم الله، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين. معايا طبعا اساس الوصفة دي البلح اللي هو الطري، عشان يبقى سهل عليكي انك تطلعي النوى منه. الاول كده معايا كيلو من البلح الطري، او تقدري تجيبي كيلو من العجوه اللي ما فيهاش اي حاجه خالص، مخليه من النواه والكلام ده. وفي طاسه طبعا مهم قوي انها تكون طاسه تيفال، وبننزل عليهم بمعلقتين كبار معالق هرميه من السوداني المجروش. انا عايزه السوداني يبقى عباره عن قطع مش كبيره قوي، لا قطع متوسطه وباينه فيه. وكمان هننزل بمعلقتين كبار من السمنة البلدي. تقدري تستبدلي السمنة بالزيت، طبعا السمنة هيكون دسمة شوية بس هي أصل الوصفة السمنة البلدي. وبعدين كمان هننزل عليهم بظرفين من الفانيليا، طبعا فانيليا بودر. تقدري تستبدلي الفانيليا بمعلقة صغيرة من الفانيليا السايلة. وكمان هحط على طرف المعلقة كده رشة بسيطة جدا من القرفة، على نار هادية قوي على قد ما تقدري. بنقلب المكونات دي كلها مع بعضها لحد ما بتوصل للقوام اللي قدام حضراتكم ده، وبقلب باستمرار لحد ما القوام بيوصل للدرجة اللي حضراتكم شايفينها كده. بيبقى طري جدا وبيبقى سهل عليا ان اتعامل معاه. معايا 6 حاجات او 6 انواع من اللي هغلب بيها التمرية دي. على فكرة الوصفة دي اسمها تمرية يا جماعة. ببدأ معايا نص كوباية من الفرماسيلا الألوان، ومعايا نص كوباية من السوداني المجروش، ونص كوباية من جوز الهند، ونص كوب سمسم محمص، ونص كوب من الشوكولات شيبس أو من الفرماسيلا اللي هي الشوكولاتة. بنبدأ كده ناخد، طبعا تقدري عشان تبقى كل الكميات او كل احجام وحدات التمر متساويه وقد بعضها، ما تبقاش يعني واحده كبيره او واحده صغيره. بتجيبي معلقه او تجيبي حاجه تقدري تاخدي فيها كميه بسيطه قوي، وتخلي الاحجام كلها متساويه زي بعضها. وبعدين مش شرط يعني ان تجيبي كل الانواع اللي انا غلفت بيها دي، لا تقدري تجيبي نوع واحد بس. يعني تقدري تجيبي يكون متوفر عندك فارماسيلا بس الوان، او فارماسيلا شوكولاته، او جوز الهند، او سوداني. اي نوع واحد بس منهم تقدري تغلفي بيه. وبعدين على فكرة كمان لو حابة تفرزي التمرية دي بأي كمية انت حباها، علبة من علب التلاجة أو في علب خاصة بنجيبها الحلويات، تقدر تحطي كمية أي كمية عندك، بس بشرط يكون بينها وبين الطبقة التانية زي كيس أو ورق زبدة، وتجمديها في الفريزر وتطلعيها قبل التقديم بحوالي ساعة كده تكون فكت. وتقدري كمان زي ما هي كده بالصينية وتغلفيها بورق استريتش او بلاستيك راب، وتحطيها في التلاجة عندك، بتفضل وقت طويل جدا جدا. وبعد ما خلصنا التمرية الجميلة دي وعملناها ب6 انواع من الكفر، البرفلماسيلا الالوان، والسمسم المحمص، والجوز الهند، والفرماسيلا بالشوكولاته، والكنافه المحمصه، والسوداني المجروش. 6 انواع تقدري تستبدليهم بحاجه واحده بس الموجوده عندك. في النهايه الطعم تحفه، وتقدري تخليه حالة دائم عندك في التلاجة لأي نوع من المشروبات السخنة، بيبقى طعم جدا. معايا 250 جرام من البسكويت السادة، ومعايا علبة لبن محلى أو حليب مكثف. طبعا أنا مش هاخد العلبة دي كلها، ونشوف الوصفة هتاخد الكمية قد ايه بالظبط، وهكتبها بإذن الله في صندوق الوصف بالتفصيل. ومعايا كوباية جوز الهند ناعم. الأول بنبدأ نجيب البسكوت السادة ونطحنه في الكبة،
مش في المطحنة. انا عايزة البسكوت ينطحن في الكبة يا جماعة، لان بيبقى مش ناعم قوي. المطحنة هتخليه ناعم زيادة عن اللازم. بنحط الكمية اللي معانا من البسكوت كلها في الكبة بالشكل ده، بس يا ريت نكسر البسكوت ده، ما نحطوش بحاله يعني كده. نحاول نكسر الكمية اللي معانا. وطبعا كمية البسكوت مناسبة لكمية جوز الهند وكمية الحليب المكثف. بعد ما طحنا البسكوت او عملناه في الكبة بالشكل ده، باين على الشاشة ان برضو مش ناعم اهو، فيه شبه قطع صغننة خالص باينة. ده المطلوب للوصفة. بكوباية جوز الهند زي ما حضراتكم شايفين كده، جوز الهند مبشور. طبعا لو ما عندكيش جوز الهند مبشور وفيه من اللي هو القطع كبيرة، تقدري تضربيه في المطحنة وتنعميه شوية عشان الوصفة دي. نقلب جوز الهند مع البسكويت بالشكل ده، وننزل بكمية الحليب المكثف. وطبعا احنا عملنا الحليب المكثف ده قبل كده في القناة، ارجع للفيديوهات اللي فاتت هتلاقي طريقة عمل الحليب المكثف سهلة جدا جدا، وصراحة مش مكلفة كمان. انا طبعا هكتب كمية الحليب المكثف دي قد ايه بالظبط، نص كوباية او اكتر او كام ملي، ان شاء الله هنزلها لكم في صندوق الوصف. المهم بقلب المقادير اللي معايا دي كلها او المكونات اللي معايا دي كويس جدا. بفضل اخلط في الخليط اللي معانا ده او في المكونات اللي معانا دي بالشكل ده لحد ما تمتزج بعضها او لحد ما تتجانس جدا. وكل ما بنخلط فيها كل ما تتماسك، وكل ما القوام بتاعها بيتماسك زيادة عن اللازم. فلحد ما بوصل للقوام المطلوب. بنشوف كده مع حضراتكم. والخطوة دي يا حبايبي مهمة جدا. وده القوام اللي احنا عايزينه. هنبدأ بقى بنجيب طبق وبنشكل كرات صغيرة بحجم البيضة الصغيرة او بحجم البيضة البلدي اهي. بس هي باينة على الكاميرا انها كبيرة شوية، لا الحجم بتاعها متوسط. هنخلص كل الكمية اللي معانا بالشكل ده. لو حسيتي ان الخليط ده وانت بتكوريه بيلزق في ايدك، نقطة زيت بس وادهني بيها ايديكي علشان تبقى سهلة عليكي وانت بتشكليها. طبعا احنا بنخلص كل الكمية اللي معانا، وتقدري تضاعفي الكمية دي او تقدري تعملي نصها، يعني الكمية اللي تحبيها اعمليها. فعامة الكمية اللي معانا دي بترمي معاك كمية كبيرة يعني معقولة. جبت بقى عشان ازين كرات البسكويت بالشوكولاتة، جبت شوكولاتة بيضة. جبت تقريبا نص قالب شوكولاتة بيضة، وسيحته على حمام مية او بخار مية. وان شاء الله باذن الله نبقى نعمل فيديو كده للشوكولاتة، انواع الشوكولاتة وازاي بنسيحها وازاي بنتعامل معاها. بس نصيحة يعني لوجه الله، بلاش تحطي زبدة على الشوكولاتة دي وانت بتسيحيها، ايا كانت الشوكولاتة الغامقة او البيضة، بلاش تحط لها زبدة. لان الزبدة وخاصة لو الجو فيه شوية برد بيخليها تقفش على طول. فانا حاطة للشوكولاتة الغامقة معلقتين زيت بس عليها، وسيحتها على بخار مية. فبننزل الكمية اللي معانا نصها في الشوكولاتة البيضة والنص التاني في الشوكولاتة الغامقة.
انا طبعا كنت حاطه الاول شبكه علشان احط عليها الكرات البسكويت بالشوكولاته اللي معانا دي، لكن طبعا لقيتها مش هتكفي الكميه اللي معايا، فقلت احسن اطلعها كل الكميه على ورق زبده. ولو ما عندكيش ورق زبده تقدري تفتحي اكياس من الاكياس التلاجة وتصف عليها. طبعا علشان انا مش حاطه على الشوكولاته الغامقه دي زبده، قعدت الشوكولاته معايا دي وقت طويل جدا ما جمدتش مني، وعرفت اشكل الكرات البسكويت اللي معايا كلها. بنقلب الكرات دي بالشوكة ونطلعها بالراحة على ورق الزبدة ده. بس هسيبها شوية كده على ورق الزبدة لحد ما احس انها الشوكولاتة بدأت تتماسك، ودخلها الفريزر لمدة نص ساعة لحد ما تطلع معانا بالشكل ده. طبعا زينت الشوكولاتة البيضة بالشوكولاتة الغامقة بخطوط من الشوكولاتة الغامقة، وزينت الكرات اللي انا غلفتها بالشوكولاتة الغامقة بخطوط من الشوكولاتة البيضة، وطلعت معانا بالشكل التحفة ده. طعمها جميل قوي قوي. معايا كوبايتين حليب سائل او حليب بودرة، والحليب يكون بارد. بضيف عليهم نص كوباية سكر، ولو حابة السكر زيادة يبقى كوباية، وأربع معالق كبار كاكاو خام بدون سكر، وكوب جوز الهند، وكوب سميد ناعم أو وسط. بقلبهم كويس قوي على قد ما أقدر. بعد ما يختلطوا بالشكل ده على النار، والنار تكون هادية، وإيدي فيها باستمرار كده بالتقليب المستمر علشان ما يتكتلش. في الوقت ده بعد إلى حد ما القوام تماسك، بهدي النار على قد ما أقدر خالص، ومجرد ما هيتكون عندي عجينة شبه متماسكة، طبعا النار هادية جدا في الوقت ده لحد ما تكون معايا عجينة أو شوكولاتة جميلة قوي قوي. بنزل بقطعة من الزبدة، والقطعة دي حوالي معلقة كبيرة من الزبدة، أي نوع زبدة عندك تقدري تضيفيها. بنقلبها بالشكل ده لحد ما بتتماسك كده. في الوقت ده بطفي النار عليها خالص، وبالمعلقة بقلب فيها شوية كده لحد ما تبرد وتلم في ايديا خالص. بفضل اقلب فيها كده لمدة 5 دقايق لحد ما بتبقى شبه متماسكة في ايديا خالص. بفضل اقلب فيها شوية لحد ما بتبرد خالص، وبعدين بنقلها في طبق. وعلشان اتأكد انها بردت الى حد ما واعرف اشكلها الاشكال اللي انا حباها، بشكل بقى الاشكال اللي انا حباها. طبعا انا هعملها تقريبا ب3 اشكال مختلفة. الاول لو انت حابة تغلفيها بجوز الهند وهي سخنة، تغلفيها بسرعة كده بجوز الهند علشان تتغلف بسرعة. هعمل كام واحدة كده بجوز الهند. الحالة ده طعمه جميل قوي قوي صراحة، جربوه مش هتبطلوا تعملوه. كده نوع بجوز الهند. انا عملت من كوباية سميد بس حوالي 35 واحدة من الشوكولاتة. هنعمل شكل تاني كمان مع حضراتكم. دي اشكال سادة، وده النوع التالت
بالمكسرات تقدري تعملي بالسوداني زي ما انا عامله كده، او ممكن بالفستق او اي نوع من المكسرات اللي انت حباها. النوع ده انا عملته بالسوداني جميل قوي، والصراحه طعمه في منتهى الطعامه. جربوها تعجبكم جدا، مش هتبطلوا تعملوها صراحه. هحاول بقى اشكل او ازين النوع اللي انا عملته ساده. هزينها بالشوكولاته الغامقه. انا جبت طبعا كميه من الشوكولاته الغامقه، جبت باكت من الشوكولاته وسيحيه في الميكروويف، او اعملي له حمام بخار كده بيسيح بسرعه. وبعدين بتنزلي في وحدات الشوكولاته اللي انا عملتها دي بعجينه السميد روعه، حطيها في الشوكولاته السايحه بتطلع تحفه. زيني بقى زي ما انت حابه الاشكال اللي انت عايزاها. انا عملت 5 اشكال تقريبا، بالسوداني وبالشوكولاته الغامقه والشوكولاته البيضاء وكمان بجوز الهند، وعملت نوع كمان ساده. عملت 5 اشكال من الكميه البسيطه دي في 3 دقايق. عملت احلى شوكولاته جميله وتحفه صراحه، ما تاخدش منك لا وقت ولا مجهود. في 3 دقايق تعرفي تعملي صينيه الشوكولاته او طبق الشوكولاته الشيك ده، نوع بالمكسرات ونوع بالشوكولاته البيضاء ونوع بجوز الهند ونوع بالشوكولاته الغامقه. احلى طبق شوكولاته تقدري تعمليه لضيوفك، سهل وبسيط جدا، ما بياخدش منك اي وقت. يا رب الفيديو النهارده يكون عجبكم ونال رضاكم. يا ريت لو عجبك الفيديو ما تنسيش تعمل لايك للفيديو وتفعل الجرس عشان يوصلكم كل جديد من فيديوهاتي. والسلام عليكم ورحمة الله.